دابا وصلنا لواحد المرحلة مهمة في la préparation des données، اللي هي l'encodage des données. في ال data science وال machine learning، بزاف نتاع المرات كنتصادفوا في ال data ديالنا ب des variables catégorielles ولا textuelles، يعني كيكونوا des valeurs عبارة عن des textes. مثلا couleur كتلقى rouge، vert، bleu. مثلا colonne تاع ville كتلقى كازابلانكا، طونجي، وجده، Rabat. المشكل هنا هو انه اكثر les algorithmes ديال ال machine learning كيستعملوا غير des valeurs numériques، يعني الى عطينا الموديل ديالنا كلمات بحال روج، كازابلانكا مباشرة ما غاديش يفهمنا. donc في هذه اللحظة كنستعملوا l'encodage، يعني كان encoder يو دوك les valeurs اللي عندنا في les données ديالنا، كنحولوهم des valeurs catégorielles ل des valeurs numériques باش يقدروا les algorithmes ديالنا يخدموا بهم. اول تكنيك غادي نشوفو في l'encodage de données هي l'encodage one hot. هذه تكنيك مشهورة بزاف وهي la plus utilisée عندنا في هاد la technique. Il consiste à créer une colonne binaire distincte pour chaque catégorie unique dans la variable catégorielle. يعني بلاصة ما تكون عندنا colonne وحده ديال كاع دوك les catégories، كن créer يو لكل catégorie unique واحد ال colonne جديدة ديالها وصافي، كتولي 0 1، كيولي هذاك الشيء binaire، soit كانت présent، الا كانت présente كنديروا لها 1، كانت absent كنديروا لها 0. يعني بلاصة ما كتكون ديك ال valeur catégorielle كتكون valeur في واحد la colonne، كتولي هي nom de colonne، وكتكون la présence ديالها ولا l'absence ديالها هي ال valeur. يعني par exemple الا كان عندنا واحد ال variable couleur فيه 3 valeurs rouge، vert، bleu، مع التكنيك ديال one hot encoding غادي نخلقو ثلاثة ديال les colonnes جداد rouge، vert، bleu. الا كان الروج غادي تكون في la colonne ديال الروج 1، والاخرين vert و bleu غادي تكون 0 0. الا كانت vert غادي تكون في الروج 0، ال vert 1، ال bleu 0. وإلا كانت bleu غادي تكون في ال rouge وال vert تكون 0، وفي ال bleu غادي تكون 1. par exemple في هاد l'exemple اللي عندنا هنايا، عندنا les places نيويورك، بوسطن، شيكاغو، كاليفورنيا، نيو جيرسي. عندنا هنايا créer ينا خمسة ديال les colonnes جداد ل chaque ville، وعندنا في نيويورك 1 0 0 0 0، عندنا في بوسطن 0 1 0 0 0، يعني غادي تكون عندنا 1 وحده فين كت exister ديك la ville و 0 في الشيء اللي بقى. المشكل اللي عندنا وال limitation اللي عندنا في ال one hot encoding هو انه الا كانوا عندنا واحد ال nombre كبير ديال les catégories ولاو عندنا واحد les colonnes بزاف. غادي تكونوا لاحظتوها هادي، مثلا الا كانت عندنا 1000 ville غادي يكون عندنا واحد 1000 colonnes الا كانت ville unique، الا كانوا كيتعاودوا معليش. اما الا كانت مثلا 1000 ligne unique غادي تكون عندنا 1000 colonne جديده، وهذا الشيء كيأثر بعض المرات على les algorithmes ديال ال machine learning، يعني يقدر يأثر لك على la performance ديال داك الموديل اللي غادي trainer به. donc هاد le point وهاد limitation خصك تاخدها en considération. الحل ديال المشكل ديال ال one hot encoding كاين في la technique الزوجة اللي غادي نشوفو دابا، اللي هي ال binary encoding. هاد الطريقة كتشبه ال one hot encoding، ولكن الفرق اللي كاين هو انه بلاص ما ن créer يو des colonnes جداد كنمثلو كل catégorie باستعمال des nombres binaires. Supposons عندنا 4 catégories A, B, C, D. La première chose كنعطيو لكل catégorie واحد الرقم، مثلا A نعطيوها 1، B نعطيوها 2، C نعطيوها 3، D نعطيوها 4. من بعد كنحولوا هاد الارقام لواحد ال représentation binaire: A 0 1، B 1 0، C 1 1، وهي غادي. L'idée هنا هو اننا غادي نحتاجو واحد le nombre نتاع les colonnes اقل من هذاك اللي غادي نحتاجو في ال one hot encoding. Donc الا كان عندنا داك ال problème ديال les valeurs uniques كتار بزاف، one hot encoding غادي يدير لنا مشكل. Donc هنا كن switcher يو لل binary encoding.